السلام عليكم. قناة وصفات أم فدوى تحيي الجميع. وصفة اليوم مطلوع المايونيز، مطلوع خفيف كالقطن وناجح 100%. إن شاء الله تتبعوا الوصفة تعجبكم وتطبقوها بإذن الله. قبل ما نبدأ في الكيفية نذكركم إذا كنتوا نسيتوا جيم من فضلكم تحطوا الآن، تزيدوا لي من تحت تعليق مشجع ومحفز كما عودتوني. وبالمناسبة نشكر كل المتابعين من داخل الجزائر ولا من خارجها، خاصة المشتركين الأوفياء اللي راهم يتبعوا فيا في ديار الغربة. نتمنى مشاهدة طيبة للجميع. اذا جبت الاناء تاعي تاع البيتخا، حطيت فيه كيله تاع الفرينه مع الكيله تاع السميد الرقيق او السميد الرطب، مع العلم انه الكيله تاعي هذه راهي ترفد 400 غرام، بمعنى انه بيناتهم يعني بين الفرينه والسميد ديروا كيلو قل 200 غرام. درت لهم ملعقه كبيره خميره الخبز، ملعقه كبيره تاع السكر، وملعقه كبيره خليط الخبز اللي هو السانوج وحب الحلاوه، ملعقه صغيره ماشي معمره بزاف تاع الملح درتها على جهه، وعندي هنا 2 ملاعق كبار معمرين تاع لا مايونيز. ماذا بكم المايونيز تجبدوها من قبل، نديروها في ان بول باش هكذاك تدي درجه حراره المطبخ. نحط هنا الاناء تاعي في العجانه، ندور هاد النواشف كيما راكم تشوفوا. نفس الطريقه ديروها اذا خدمتوا باليد وما عندكمش العجانه، يا با سوسي، تجيبوا الجفنه تاعكم حطوا فيها كامل المكونات وعجنوهم عادي. بعد ما دورت هاد المكونات بديت نضيف في المدافي بالتدريج. هنا في الديبي العجينه تاعكم لازم تكون شويه جاريه، كما تعرفوا انه السميد راهو يتشرب سوائل ولا يشرب الماء، دونك ما تخافوش من العجينه. شوفوا كيفاش تكون نوعا ما جاريه، تبداو تدوروا فيها وتعجنوا في العجينه تاعكم، تدلكوها مده 10 دقائق. اذا كنتوا دلكتوا بالبيتخان يا با بروبليم، اذا كنتوا تاني دلكتوا بيديكم وكنتوا عييتوا معليش تحبسوا، تغطوا العجينه تاعكم، تعاودوا هكذاك واحد 10 دقائق ولا تعاودوا تعجنوها او تدلكوها للمره الثانيه، يعني غير كيف كيف. المهم انه السميد راهو يحب الدليك ماشي كيما الفرينه. خبز السميد لازم تدلكوه وتعجنوه مليح. الوغ هنا مده 10 دقائق وانا نعجن او ندلك في العجينه تاعي كيما راكم تشوفوا. وشوفوا معايا هنا القوام تاع العجينه تاعنا كيفاش يكون هكذا مطاطي والاستيكي كيما قلت لكم. كل ما تكون العجينه هكذا خفيفه، كل ما المطلوع ولا الخبز تاع الكوشه ولا يجيكم خفيف. لازم تعجنوه وتدلكوه مليح وتجروه بهذا الشكل. الوغ جبت هنا الريسيبيون تاعي اللي كنت دهنته بشويه تاع الزيت، حطيت فيه العجينه وزدت دهنتها بشويه زيت من الفوق، نغطيها بالبلاستيك، نزيد نغطيها بان طورشون سربيته ونخليها حتى يتضاعف الحجم تاعها وتخمر مليح. راح تشدكم على حساب طبعا درجه حراره المطبخ تاعكم. اذا كنا في الصيف راح تشد لكم واحد نص ساعه، اذا كنا في الشتاء راح تشد لكم شويه، يعني طول واحد الساعه غير ربع ولا وهي تخمر. هنا بعد ما خمرت لي العجينه شدت لي تقريبا 30 حتى ل 35 دقيقه هكذاك، وخمرت تشوفوها طلعت مليح. شوفوا كيفاش رايحين هنا نكسروا لها الخمور، يعني نهبطوا العجينه تاعنا. شوفوا هنا كيف العجينه كيفاش تكون هكذا ناشفه شويه، يعني تنشف ماشي كيما كانت. فوالا نهبطها هكذا، نعاود نغطيها للمره الثانيه ونعاود نخليها تخمر للمره الاخيره. شوفوا العجينه تاعنا هنا باش تعرفوها راهي ناجحه وندلكت مليح. كي ترفدوها راح تتفرد لكم كتله واحده، يعني كي ترفدوها ما تبقى لكمش لاصقه في القاع تاع الريسيبيون. وبعد ما خمرت لي العجينه نروحوا للمرحله تاع تشكيل المطلوع او الخبز تاعنا تاع اليوم. واش ندير هنا؟ راح نهبط العجينه تاعي فوق سطح العمل، وراح نشكل الخبيزات او الكريسات تاع المطلوع. هنا للمبتدئات ماذا بكم تشكلوا خبيزات يكونوا شويه صغار هكذا باش يعني يسهل عليكم ترفدوهم وتحطوهم في الطاجين. راني موجده هنا شويه تاع السميد الرطب كيما راكم تلاحظوا. نرمد هذوك الكرات او الخبز تاعي تاع المطلوع، نرمدو هنا في السميد الرطب ونحطوه مباشره فوق ان طورشون ولا سربيته ولا اون ناب اللي تكونوا درتو فيها شويه تاع السميد هكذا باش ما يلصق لكمش.
ومن بعد نبداو هنا نقرصو في الخبيزات تاعنا. نبداو بالخبزه الاولى اللي كنا شكلناها، تكون هكذا نزلت وتكون ارتاحت. اول حاجه ديروا هكذا بيديكم بالكف تاع اليد، تبداو من الوسط وتروحوا للجوانب كما راكم تشوفوا. وبعدها نجيب الحلال وهنا نجرب كيفاش نسوي السطح تاع القرصه او الخبزه تاعي تاع المطلوع كما راكم تشوفوا. نغطي هاد الخبيزات تاوعي، نخليهم هكذا واحد الخمس دقائق فقط ونبدا نطيب فيهم مباشره، لانه الخبز تاعنا راهو ديجا خمر من الاول وزاد خمر للمره الثانيه، دونك راه خامر مليح. نخلوه هنا جوست 5 دقائق ونبداو نطيبوا فيه. بعد ما سخن لنا الطاجين تاعنا كنا دايرينه على نار قليله يسخن. بعدها راح نزيدوا للنار هنا باش تطلع لنا الخبزه تاعنا، ما تبقاش النار ناقصه. جوست تحطوا الخبزه تاعكم وتشوفوها نشفت من تحت وبدات تدير الفقاعات من الفوق. هنا راح نجيبوا لا سباتول تاعكم وتقلبوا الخبزه كما راكم تشوفوا بهذا الشكل، يعني تحطوا يديكم في الوسط وتقلبوها هكذا باش ما تطلع لكمش بزاف، يعني جوست تقلبوها راح تبدا طيب من تحت. وبعد ما تشوفوها ولا تحسوا بها انها طابت، تعاودوا تقلبوها باش تكمل الطياب تاعها وتتحمر من الجهه الثانيه. هنا في هذه المرحله راكم رايحين شويه تنقصوا للنار باش تطيب لكم من الداخل، يعني بعد ما تشوفوها تحمرت من الفوق نقصوا شويه للنار، ماشي بزاف، نقصوا لها غير شويه تكون متوسطه باش تبدا طيب لكم من الداخل وما تجيكمش معجنه. اللي عندهم هاد الشاليمو باش يحمروا الخبزه تاعهم ماذا بهم يديروه هنا مباشره، يعني في الطاجين، وهي في الطاجين تبداو تحمروا في الجوانب تاع المطلوع. اذا كان ما عندكمش معليش خلوا المطلوع تاعكم يطيب ومن بعد حمروه غير فوق النار. وبنفس الطريقه تاع الطياب نكمل نطيب كامل المطلوع تاعي ونتحصل على هذا النتيجة الرائعة، مطلوع من أروع ما يكون. راح نقسم معكم هنا خبزة تشوفوها كيفاش جات من الداخل، يجي صدقوني ولا أروع، يجي كيما القطن ويجي متقب من الداخل بزاف بزاف بنين. وهذه هي النتيجة أمامكم كما راكم تلاحظوا فيها، مطلوع جا من أروع ما يكون وخفيف بزاف. وكنت درت لكم عده وصفات في القناه تاع المطلوع وكانت هذه احسنهم، يعني عجبتني النتيجه تاع هذا المطلوع يجي رائع. ودوك تاني نقسم معكم المغصوب، نقسمو باش هكذا تشوفوا في القسيم كيفاش يجي وكيفاش يجي فارغ من الداخل، يعني تبان هكذا فيه البابه ولكن يجي فارغ من الداخل. دوك تشوفوه معايا، شوفوا كيفاش يجي فارغ من الداخل، ما فيش كامل هذاك القلب او البابه. شوفوا حتى ولو درتوه لوليداتكم بالفخوماج يدوه كالومجا المدرسه ولا كوم كوتي في العشيه، كيجوا في العشيه ديروا لهم بالفخوماج راح يعجبهم اكيد. لحقنا الى نهايه وصفتنا تاع اليوم، ونقول لكم ارسلوا لي تطبيقاتكم عبر الانستغرام. الى اللقاء في كيفيات اخرى باذن الله.